شايفين الجمال، شايفين الشياكة. لو شامين بقى ريحة طاجن لحمة الراس اللي لسه خارج من الفرن دلوقتي حالا. يلا نغرف وندوق. تعالى اوريكم كده اللحمة ازاي دايبة دوب. عالجمال، ايه الجمال ده. اتفرجوا على جمال لحمة الراس من مطبخ الستات عاملين ايه، ولا الصوص ولا شوية البهريز الجامدين دول. اتفرجي على الجمال، اتفرجي ايه الجمال ده. دي لحمة راس ولا كباب ولا على لحمة الراس من مطبخ الستات عاملين ايه. لحمة تحفة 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 والطعم خطير. مين يصدق ان دي لحمة راس؟ قلتلك بعد الفيديو ده هتعشقي حاجة اسمها لحمة راس، وولادك كل عيلتك هتعشق لحمة الراس. شايفة الجمال، بسم الله ما شاء الله. شايفة التفاصيل. تابعي الفيديو من الاول وشوفي التكات اللي عملناها عشان تطلعي اروع طاجن لحمة راس في الفرن من مطبخ الستات عاملين ايه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حنان الصوفي من مطبخ الستات عاملين ايه. النهاردة الستات هيعملوا طاجن لحمة الراس في الفرن، اروع طاجن ممكن تكليف حياتك كلها. هنعمل طاجن لحمة الراس في الفرن بطريقة مميزة جدا. كل اللي ما بيحبش لحمة الراس هيحبها لما هياكلها بطريقة مطبخ الستات عاملين ايه. طيب هنا معايا لحمة الراس غسلين ملح والدقيق والليمون، معايا فلفل الوان، معايا بصلايه طماطمايه جزرايه، معايا بصل متقطع جوليانو، معايا معلقه حلوه كده من الثوم المفروم، معايا صلصه طماطم، معايا البهارات بتاعتي فلفل كزبره بابريكا قرفه جنزبيل 7 بهارات كمون قرنفل وحبهان اساسي ورق لوري. يلا نشوف هنعمل اروع واشهى طاجن لحمة راس من مطبخ الستات عاملين ايه ازاي. معايا حلة على النار فيها مية بتغلي، بنزل ببصلاية وطماطماية وجزراية، بنزل بايه كمان، فلفل اسود حبهان مستكة قرفة جنزبيل كزبرة شطة قرنفل او مسمار وورق لوري. تمام، بنزل كل ده في المية. نزلت بلحمة الراس. تعالوا شموا الريحة. لحمة الراس المفروض ان هي بتبقى زفرة، لا احنا غسلناها كويس قوي ونزلناها في المية اللي فيها كل المطيبات دي، هتبقى تحفة تحفة تحفة. انا ازاي كنت تيجوا تشموا الريحة. انا حتى شرايح الليمون حطيتها، انما في ناس تانية بتروح منزلة لحمة الراس في مية بس. ليه مية بس؟ حطي بصلاية طماطماية جزراية ليمونايه ورق لوري حبهان مستكة قرفة جنزبيل فلفل اسود، كل الحاجات دي بتشيل اي زفارة وبتخلي ريحة اللحمة. يعني انا واقفة عمالة بشم في اللحمة من ساعتها، بشم ريحة القرفة والقرنفل والجنزبيل والحبهان وورق اللوري. دي خطوة مهمة جدا جدا، ما تستخسريش. ايه يعني بصلاية طماطماية جزراية. شايفين زفارة اللحمة كلها هتطلع على وش المية لما تغلي دلوقتي، واشيل اللحمة خالص. يعني دي انا مش بعمل شوربة يا جماعة، ركزوا معايا، انا مش بعمل شوربه، انا الميه دي كلها هتترمي، الميه دي هتترمي، فاهمين؟ انا بس دلوقتي باكد بشيل اي زفاره من لحمه الراس. يا دوبك لحمه الراس كده غلت غلوتين بالعدد، غلوتين بالعدد. شايفين جمال لحمه الراس؟ تعالوا شموا ريحتها، تعالوا شموا ريحتها وشوفوا الجمال والنظافه. بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال؟ نظيفة وريحتها جميلة جميلة جميلة. ريحتها قرفة على جنزبيل على حبهان على مستكة على ورق لوري قرنفل، حاجة مطيبات صح الصح. اوعي تسقطي لحمة الراس في مية كده وتشيليها وخلاص، لا، ظبطي المية بتاعتك. احنا مش بنعمل شوربة، احنا بنسقط لحمة الراس في المية اللي احنا عملناها، اللي فيها بقى بوكيه جرنيه بصل وجزر وطماطم وقرفة وجنزبيل وقرنفل وحبهان ومستكة وورق لوري. لحمة الراس بس يا دوبك بتغلي غلوتين ونشيلها على طول، وعشان ناخد الريحة الجميلة اللي انا شمها دلوقتي، ويا ريت انتوا تيجوا تشموها. يبقى
طاجن لحمة الراس في الفرن اعملوه بتكات مطبخ الستات عاملين ايه بالظبط، وانسي انها لحمة راس خالص. لحمة تحفة تحفة تحفة. وده طبعا اللسان انا قشرته من القشر اللي فيه، شوفوا بقى نضيف وجميل وتحفة ازاي، وريحته هو كمان تحفة. معايا حلة على النار، بنزل بمعلقة سمنة كده عشان نشوح بقى لحمة الراس بتاعتنا. بنزل بفصوص حبهان وورق لوري، الريحة تطلع بقى ابتدي اسقط لحمة الراس. هنشوحها بقى في الحبهان والمستكه وورق اللوري. تعالوا بقى شموا الريحه، ولسه ولا حطينا بصل ولا توابل ولا ثوم ولا اي حاجه. مش لحمة راس، احنا بنعمل كباب النهارده، ده كباب. شايفين اللون؟ بفضل اشوح فيها لغايه ما تاخد اللون ده الجميل ده. شايفين اللون التحفه ده؟ واو على الجمال. بقى تعالوا شموا الريحه، والله لسه ما حطيتش توابل ولا اي حاجه. بنزل بقى شويه البصل الحلوين دول. برضو لو تلاحظوا ان انا في وصفاتي بعمل مزيج بين البصل الابيض والبصل الاحمر عشان اخد التيست من ده والتيست ده. معلقه حلوه كده محترمه من الثوم المفروم. البهارات اللي معايا فلفل اسود، قرفه، جنزبيل، بابريكا، شطه، كزبره، كمون، ومعايا طبعا هدي بشره من جوز الطيب، ومعايا قرنفل. شايفين التوابل الجميله دي اللي بتنقل بقى طعم الطاجن ده، طاجن لحمه الراس في حته تانية زي المطاعم بالظبط. يبقى احط البهارات بتاعتي وهدي رشه من جوز الطيب. الاول بنزل برده بجزرايه جميله كده، وننزل بالبهارات الجميله بتاعتنا والقرنفل. الاسرار دي محدش هيقولها لكم يا جماعه غير في مطبخ الستات عاملين ايه. اتفرجوا على الجمال. سامحوني في التصوير لان الستاند عندي مكسور، واحنا في العيد مش عارفه اشتري ستاند تاني للتصوير. انا بصور بايد وبشتغل بالايد التانية يا جماعه، فاعذروني. شايفين الجمال؟ شايفين التحفه؟ واو. بعمل لكم طاجن لحمه الراس النهارده بطريقه المطاعم والفنادق. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. بنزل بفلفل الوان كده وندلع طاجن لحمه الراس، ندلع طاجن لحمه الراس كمان وكمان. شايفين الجمال؟ زي ما قلت لكم انا بشتغل بايد وبصور بالايد التانية. على الريحه لما نزلنا بالفلفل، على الجمال. طاجن لحمه الراس في الفرن من مطبخ الستات عاملين ايه. ادعميني واشتركي في القناه عشان نوصل 100,000 مشترك في اسرع وقت باذن الله. شايفه الجمال؟ تعالي بقى شم الريحه يا حبيبه قلبي، تعالي شم الريحه. بسم الله ما شاء الله. هنزل دلوقتي بكوبايتين من الميه المغليه واسيبها تستوي كده مع نفسها. ننزل بالميه المغليه ونهدي عليها النار كده تستوي. شايفين لحمه الراس قربت تستوي اهي. هنحطها بقى في طواجن ونحط عليها طشه الثوم والخل والصلصه. تعالوا بسرعه شموا ريحه الطشه التحفه دي، على الريحه وعلى الجمال. بنزل بفلفل اسمر، كزبره، كمون، 7 بهارات، ومعاهم بشره من جوز الطيب، وده مكعب مرقه اختياري انا بحب اضيفه في الصلصه. الطشه الخطيره دي بقى تعمليها بقى لطاجن كوارع هيدخل الفرن، طاجن لحمه راس هيدخل الفرن. بصي الطشه دي اساسيه كده في المطاعم، هي اللي بتنقل طعم الطواجن في حته تانية خالص. الطاجن بقى داخل الفرن تحطي عليه الطشه الرهيبه دي، طشه الثوم والخل والصلصه والبهارات الحلوه اللي احنا حطيناها. اكل المطاعم هتعمليه في بيتك مع مطبخ الستات عاملين ايه. هنزل بمكعب المرقه. خلاص
هطفي على الطشه الخطيره دي اللي هتنقل طعم طاجن لحمه الراس في حته تانية خالص. شايفين لحمه الراس قربت تستوي اهي. هنحطها بقى في طواجن ونحط عليها طشه الثوم والخل والصلصه. بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال؟ اروع لحمه راس من مطبخ الستات عاملين ايه. بسم الله ما شاء الله. اتفرجوا على الجمال. شايفين لحمه الراس ولا ريحتها ولا طعمها؟ خرافه خرافه خرافه. ناقص تكايه بقى من تكات المطاعم. هنعمل ايه؟ هنحط على وش لحمه الراس كده في الطاجن البايركس الحلو ده قبل ما يدخل الفرن، هنحط طشه الثوم بالخل والصلصه. اتفرجوا على هذا المشهد العظيم. طشه الثوم بالخل بالصلصه. اروع طاجن لحمه راس هيدخل الفرن. ونغطس بقى الصلصه دي كده. عملنا طشه الثوم بالخل بالصلصه ويلا بينا على الفرن. ده ما شاء الله اروع طاجن لحمه راس خرج من الفرن. تعالوا شموا الريحه وندي رشه كده من البقدونس. بسم الله ما شاء الله. ايه رايكم في الجمال ده؟ اكل فنادق ومطاعم ولا لا؟ الطاجن ده لو قعدتي في مطعم هتدفعي فيه كام؟ شايفه الجمال؟ طاجن لحمه الراس من مطبخ الستات عاملين ايه. انا بتحدى اي شيف على اليوتيوب كله يعمل طاجن لحمه راس بالروعه والجمال ده. اوه على ريحه اللحمه المحمره المشويه في الفرن دي. هي لحمه راس لكن احنا عملناها كباب. شايفين الجمال؟ شايفين الشياكه؟ لو شمين بقى ريحه طاجن لحمه الراس اللي لسه خارج من الفرن دلوقتي حالا. اوه يلا نغرف وندوق. تعالوا اوريكم كده اللحمه ازاي دايبه دوب. اوه على الجمال. اتفرجوا على جمال لحمه الراس من مطبخ الستات عاملين ايه. ولا الصوص ولا شويه البهريز الجامدين دول. اللحمه دايبه اللحمه دايبه. انا مش عارفه امسكها. اتفرجي على الجمال. اتفرجي. شايفه الجمال؟ قلت لك انا ما بخبيش عليكي حاجه خالص. بقول لك كل اسرار المطاعم. دي لحمه راس ولا كباب دي ولا ايه ده؟ عملنا شويه رز في شعريه. نغرف بقى كده لحمه الراس. اوه على لحمه الراس من مطبخ الستات عاملين ايه. لحمه تحفه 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 والطعم خطير. مين يصدق ان دي لحمه راس؟ قلت لك بعد الفيديو ده هتعشقي حاجه اسمها لحمه راس. وولادك كل عيلتك هتعشق لحمه الراس. شايفه الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. شايفه التفاصيل؟ تابعي الفيديو من الاول وشوفي التكات اللي عملناها عشان تطلعي اروع طاجن لحمه راس في الفرن من مطبخ الستات عاملين ايه. شايفه الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. يلا نشوف الجمال. اوه على الجمال. لحمة الراس التحفة من مطبخ الستات عاملين ايه. ندوق يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لحمة دايبة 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 دايبة.